استيقظ هذا الشاب من غيبوبة دامت 12 عاما، وما قاله صدم الجميع. خلال السنوات الماضية كنت كالشبح، كان بإمكاني رؤية وسماع كل شيء، ولكن بدا الأمر وكأنني موجود بالفعل ولكنني غير مرئي. تلك هي بعض الكلمات التي نطق بها الرجل الشبح مارتن ديستوريوس، والذي نجا من غيبوبة استمرت لسنوات حتى ظن الجميع أن نجاته منها أمر مستحيل. لمعرفة تفاصيل القصة ابقوا معنا، ولكن قبل ذلك مشاهدي قناة جزيرة المعرفة الكرام، لا تنسوا الضغط على زر إعجاب إذا أعجبكم الفيديو، كما لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لكي تصلكم فيديوهاتنا أولا بأول. ولد مارتن ديستوريوس في جنوب أفريقيا عام 1975، وعندما كان في 12 من عمره أصيب بمرض غير معروف، وبعد بضعة أيام كان مارتن منهكا للغاية، لدرجة أنه لم يستطع السيطرة على جسده ليسقط في غيبوبة تامة. تم علاج مارتن لفترة طويلة من مرض التهاب السحائي السيلي في الدماغ، ولكن لم يستطع أحد تشخيص حالته بشكل دقيق، وأخبر الأطباء والديه أن مارتن حتى وإن عاد إليه وعيه فسيكون متأخرا ذهنيا، وأنه يجب عليهم اصطحابه إلى المنزل إلى حين أجله. ولكن مارتن قد بقي على قيد الحياة لمدة أطول مما توقعه الأطباء، وعلى مدار عقد كامل من الزمن ظل مارتن غارقا في غيبوبته في منزل والديه، وطوال تلك الفترة كانت الأسرة تعتقد أنه فقد الاتصال مع كل من حوله، ولكن مارتن قد استعاد وعيه بالكامل فيما بعد، وأكد أنه لم يستسلم حيث كان في غيبوبة افتراضية، ولكن الأطباء لم يستطيعوا تشخيص مرضه. وقال مارتن أيضا أنه قد تم تجربة كل الطرق العلاجية الممكنة، لكن لم يكن لها أي تأثير، ثم أردف قائلا: لقد كنت كما التائه في الأرض ولم يستطع أحد إنقاذي. وعندما استعاد مارتن وعيه بالكامل أدرك واقعه القاسي، حيث اتضح له أنه كان محاصرا في جزيرة صحراوية داخل نفسه، وكان صديقه الوحيد فيها هو أفكاره الباهتة التي قضت على كل أمل، مثل المشاعر الباردة المحيطة به والمخيفة التي كانت تمتص كل خلية من خلايا جسده. يقول مارتن أنه كان قد أصبح كالشبح، مدرك لكل ما يحدث حوله دون أن يستطيع المشاركة فيه، وكذا أنه كان قد سمع والدته في إحدى المرات بعد أن أصابها اليأس وهي تقول: من الأفضل أن تموت يا مارتن. وكان ذلك مؤلما له حينما سمع ذلك، ولكنه تفهم الأمر. أما الأم فقد اعتقدت أنها قالت ذلك لكونها أما غير صالحة. الوحيد الذي كان يؤمن بحتمية شفاء مارتن هو والده، ويقول مارتن: كان أبي يأتي في كل يوم لتنظيفي ويدلك قدمي، وكان أبي ضخما كالدب ولديه لحية بيضاء، ولكن يديه كانتا ناعمتين جدا. كنت أصرخ في داخلي وأقول له: أبي أنا هنا، ولكنه لم يتمكن من سماعي، ولم يكن بإمكاني تحريك أي عضلة من عضلات جسدي عدا حركة صغيرة جدا كنت أتمكن من عملها باستخدام مرفقي، لدرجة أنني كنت متأكدا أن أبي لن يلاحظ ذلك. ولقد ملأني الغضب وبدأت في الاختناق، وسمعت أبي يقول: كل شيء سيكون بخير يا صغيري. وطلبت من الله أن يسع أبي أنفاسي المختنقة، ونظرت إلى الأعلى لأدعو في يأس أن أصبح مرئيا أو محسوسا بطريقة ما، وكنت أحاول استخدام عقلي باستمرار في محاولة لحل تلك المشكلة. وذات مرة شهد أحد المسعفين شرارة الحياة تنبض في عيني مارتن، وبعدها بدأ مارتن في الاستيقاظ تدريجيا. وبعد فترة أصبح باستطاعة مارتن التحدث إلى عائلته عن طريق الحاسوب، وتمكن من إنهاء دراسته الجامعية، وهو يعمل حاليا كمصمم في إحدى شركات الإنترنت. وفي عام 2011 نشر مارتن كتابا عن قصة حياته بعنوان جرس الغواصة والفراشات. ومنذ فترة قصيرة وقع مارتن في حب صديقته، وتزوجا بالفعل ويعيشان حياة سعيدة في المملكة المتحدة. يقول مارتن أنه سعيد بمعرفة من يكون، ويقول أيضا أن الحياة تتغير بسرعة كبيرة،
ولكن المهم حقا أن تقدر ما هو موجود بين يديك. تلك القصة المؤثرة يمكن اعتبارها مثالا حيا للعزيمة والإرادة، وفي نفس الوقت تثير لغزا كبيرا فيما يتعلق بما يشعر به الشخص الغارق في غيبوبته. وهنا يطرح السؤال نفسه: هل يستطيع الشخص في غيبوبة بالشعور بما حوله بالفعل؟ ننتظر آراءكم في التعليقات. والآن نهدي لكم هذا الدعاء الجميل للرزق. إذا كنت تعاني من الفقر والدين فردد معي هذا الدعاء لعل الله يتقبله منا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والهم، ومن فتنة القبر وعذاب القبر، ومن فتنة النار ومن عذاب النار، ومن شر فتنة الغنى، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم اغسل عني خطاياي بماء الثلج والبرد، ونقي قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اكفيني بحلالك عن حرامك، واغنيني بفضلك عمن سواك. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم لا مانع لمن أعطيت، ولا معطي لمن منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إني عبدك ابن عبدك، ابن أمتك، ناصيتي بين يديك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عنك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي، ونور صدري، وجلاء حزني، وذهاب همي. وفي الأخير لا تنسى دعم هذا المقطع بلايك، واشترك في القناة لكي يصلك كل جديد. كل الحقوق محفوظة لدى قناة جزيرة المعرفة. السلام عليكم. إذا أتممت هذا الفيديو فصل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تنسى دعمنا بزر لايك والاشتراك في القناة لكي يصلك كل جديد. كل الحقوق محفوظة لدى قناة جزيرة المعرفة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.